السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده بقى جايلكم بحاجه جديده بقى هتعجبكم قوي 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 بجد والله العظيم. من ايام الزمن الجميل كده، دي كانت ست بتعملها لنا الله يرحمها كده، وكنا نتدفى بقى حواليها كده في الشتاء، وكنا نفضل قاعدين ما شاء الله ايه يعني. كانت احلى اكله بصراحه، يعني هي اصلا الاكله دي عايزه لمه، يعني عايزه لمه كده، ناس تكون لمه كده وتاكل مع بعضها، هتقول الحمد لله بتحمد ربنا. واحلى شويه كشري بفول. يلا نشوف الطريقه. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. واول حاجه هنعملها، هنرفع حله كده على البوتاجاز، ونبتدي ننزل بمعلقتين زيت او زبده. ويا سلام بقى لو سمنه بلدي تبقى حاجه تانية خالص. هنبتدي بقى ننزل بالفول بتاعنا، طبعا بعد ما فصصناه. شايفين الفول بتاعنا كده اهو، بعد ما احنا فصصناه. وده الفول اللي هو اللي بيبقى القرون كده يا جماعه، نسيت اوريه لكم قبل ما افصصه، بس بامر الله هبقى اجيب لكم في اي فيديو تاني واوريه لكم. تمام، زي ما احنا شايفين كده اهو، بدات ان انا انزله. وطبعا دي معايا بصلايه كده انا مخرطاها قطع صغيره كده زي ما احنا شايفين مع بعض اهو. عملتها بايدي كده، او عايز الكبه اعملها بالكبه عادي. هبتدي بقى انزل معاكم زي ما انتم شايفين كده. هننزل بالايه، بالبهارات بتاعتنا. شويه فلفل اسمر بقى، وشويه كمون، وشويه ايه، بابريكا. لو عندك ما عندكيش بابريكا خلاص. طبعا بعد كده بقى هبتدي ان انا ادوب البهارات كلها كده مع الفول، وهديهم تشويحه حلوه كده، واسيبهم مع بعض شويه لما ايه، لما يعني احس ان بس ايه، يعني الفوله بدات تلدع كده او تسخن زي ما بيقولوها يعني. بعد كده بقى هبتدي اقطع مكعبات كده من الطماطم، او لو عندك صلصه عادي حط صلصه، ما فيش اي مشاكل. طبعا ما كانوش بيعملوا الطماطم يا جماعه فيه كده زمان، بس انا اللي ايه يعني، انا حبيت اعمل طماطميه كده عشان تسكروا يعني، يبقى طعمه حلو. كانوا مثلا ممكن تحط معلقه صلصه او حاجه من دي. طبعا زي ما احنا شايفين كده الفول انا كنت عايزه اعملها اوريه لكم ان هو استوى كده اهو. زي ما احنا شايفين بصوا، بدا دخل في السي خالص اهو. تمام. هبتدي بقى ان انا ايه، ان انا انزل معايا الرز بتاعي، غسله كوبايتين رز اهو، وبدات ان انا احطهم. تمام، ده رز مصري عادي خالص يا جماعه. وبعد كده بقى تعالوا نشوف عما الرز يستوى معانا. هقول لكم هنعمل مع بعض شويه طماطم بقى مخلله كده مع الاكله دي، بتبقى جميله جدا جدا جدا. عندي طبعا الطماطم زي ما انتم شايفين كده، حشت البوز بتاعها كده اهو بالراحه خالص، بحوش البوز بالراحه خالص اهو. تمام، هوريكم واحده تانية برضو دلوقتي. بصوا اهي، هنشيل البوز بتاعها مع بعض اهو. بصوا واحده واحده خالص اهي، شايفين؟ هنشيل بقى البوز بالراحه خالص واحده واحده اهو. بعد كده بقى هقوم مقطعاها. بصوا زي ما انا بوريكم الشكل اهو. هقوم مقطعاها بقى لتمن قطع. تمام، لتمن قطع. تمام اهو. بعد كده بقى بجيب الدقه بتاعتي دي عباره عن ايه بقى، عباره عن توم وفلفل اخضر وفلفل احمر وفلفل اصفر من اللي هو الالوان يا جماعه. ويعني حاطه فيها شويه شبت على شويه كزبره. حاطه فيها بقى بهارات، فلفل اسمر، كمون، ملح، شطه، كل اللي انت عايزاه بقى بالبهارات تحطيه، بس بصراحه بتعمل لها طعم حلو قوي. حاطه فيها طبعا معلقتين خل مع التتبيله بتاعتنا دي برده. او لو مش عايزه تحطي مع التتبيله خل، حطها في الايه، على الطماطم نفسها. تمام. وبتسيبها بس ايه يعني حوالي مثلا يعني وانت بتطبخي بتعمليها وبتحطها في الايه، في التلاجة شويه صغيرين كده. وبعد كده بتطلعها بقى مع الاكل، بتبقى حاجه يعني ما شاء الله لا قوه الا بالله. طعمها بيبقى حلو قوي، بتاكليها حاف كده من غير ما مش عايز، مش محتاجه حاجه بقى معاها يعني، ولا محتاجه تغمسيها لا برز ولا باي حاجه. طبعا عملنا بدنجان مقلي، وعملنا بطاطس مقليه زي ما انتم شايفين كده، وكان في بيض بالسلق على البوتاجاز بقى. جهزنا بقى كل الحاجات دي زي ما احنا شايفين مع بعض اهو. بالطماطم بتاعتنا بصوا شكلها بقى جميل جدا ازاي، حلوه قوي اهي. تمام كده اهو. شايفين بقى، ده بقى كان الاكل بتاعنا احنا بقى عاملينه كده مع بعض اهو. بصوا الفول بتاعنا بقى جميل جدا جدا جدا. الكشري بتاعنا بصراحه تحفه، تحفه، جميل قوي قوي قوي، مسكر بقى وجميل ومستوي كده وطعمه حلو قوي، كانك بتاكلي لحم. طبعا يا جماعه ده بروتين عالي جدا للاطفال، يعني لو اولادك حبوه يا سلام يا سلام، لو اكلوا منه هتبقى حاجه بصراحه بروتين عالي جدا. زي يعني الفول اصلا من الحاجات المغذيه، يعني الحاجات النباتيه المغذيه، فيها يعني نسبه بروتين حلوه، وبتغذي العظم وبتغذي الاولاد وكده، حاجه حلوه يعني، مش حاجه ايه، ما تستهونيش بان هو كشري بفول اخضر مش هيبقى حلو او مش هيبقى فيه غذاء. يا ريت بقى لو عجبكم الفيديو بتاعنا ما تنسوناش في اللايك والشير، وتقولوا رايكم في الكومنتات. يلا سلام عليكم.